سلام لنانت. السلام عليكم. أبرو يستلن انديوم لنانت. وعليكم السلام. اندمن أدرو. صباح الخير. اندمن أمشو. مساء الخير. انكوان دهن نامتو. مرحبا بكم. نور، تفضل. أمسجنالو. شكرا. اندمن ناتشو. كيف حالكم؟ مسجانا لعله. الحمد لله. كأنانت بمجنانيتي دس بلونيال. أنا سعيد برؤيتكم. بتأم أمسجنالو. شكرا جزيلا. لتئنا دهنانا. كيف صحتك؟ إني دهنانين. أنا بخير. أنتس؟ وأنت؟ إني دهنانين. أنا بخير. دهناهن. مع السلامة.